على شنو يطلعون ويفرحون؟ على الدولار صار ب150، لو على ماكو نفط، لو على ماكو كهرباء، لو على العيشة اللي انقطعت. ما شوف الله سبحانه وتعالى، شوف شو مسوي بينا، قاطع كل شي علينا. الف الحمد لله والشكر يا ربي. اعياد رمضان، اعياد الضحى، ما حد يروح على بيت احد ولا احد يسلم على احد، لا اخي يعرف اخ، لا قرايب تعرف قرايب. لا ليش بعيد اليهود راس السنة كلها تحتفل، وواحد يعرف الاخ وواحد يحب الاخ واخي وعلى هسه وقت التنسيق، خلينا نشوف الارقام موجودات. اي والله، خلينا نروح على ابو يوسف اخذ وياه ونروح للمحافظة. حسبي الله ونعم الوكيل. هاي شنو هالبشر؟ يابا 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 يابا، اليوم راس السنة ونريد نطلع ويا جماعتنا بابا، ونسى وضحك وسوالف. حبيبي، يا راس سنة يا ونسة، بابا انتم بعدكم صغار. انا صار لي ساعة احكي على العالم، اقول شوف العالم.